جد الله ستر، عن جد كان قلع ظفري. لا حرام، كنا انحرمنا من شوفتك. ايه لا سيدي، كانت ضلت، انت ما بتعرفها لرمروم. بزمانها وقت حفلة تخرج رفيق اجت على الحفلة وفستانها مشقوق. لساتك متذكرة؟ عن جد شو اعمل؟ انا ونازلة من السيارة انشق فستاني، ما معي وقت ارجع غيره، ما بجي. مزبوط صح. الاكل كيف؟ الاكل كيف بابا؟ بابا منيح منيح ممتاز. رفروف بنجيب الكيك بعد العشاء؟ حبيبتي قلت لك بس ليروح العالم، ما قلت لك؟ رفيف شو بكي؟ لتكوني خجلانة من عيد ميلادك ها؟ ما علينا ريما، بدي ارجع فهمك القصة. لا تقبريني، بس والله القالب كثير حلو. أنا وقفت على إيده للزلمة شخصيًا، خليته يكتب لك عليه. ريما خلص. الله يخليكي رفيف. يي طيب.